جيل ال 2005 الرائعين، جيناكم من منصة أساس اللي هي الأساس، جيناكم بتأسيس جديد وقوي وحصري على منصة أساس. رح نعمل نوعين من التأسيس، نوع تأسيس نشرح فيه أساسيات الرياضيات اللي بتلزمنا، ونوع من التأسيس رح نشرح فيه مادة صف عاشر وأول ثانوي وتوجيهي، ورح نكون شاملين فيه لجميع المواضيع اللي بتلزمك في التوجيهي، وهذول كلهم مجانا على منصة أساس. حبايبي إن شاء الله رح نكون معكم في قناتين على التليجرام والواتساب وعلى اليوتيوب إن شاء الله وعلى الفيسبوك. نتمنى لكم الإبداع ونشوفكم على خير.